شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة فاكيوم غرفتين موديل 603 ماركة المهندس منسي. الماكينة اللي معانا بتقوم بعملية الفاكيوم اللي هو سحب الهواء من الكيس زائد اللحام. زي ما احنا شايفين الكيس اللي معانا مقدمة إليكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. نبدأ نشرح ايه الماكينة. الماكينة دي بتشتغل على كهرباء المنزل العادية 220 فولت. الماكينة مزودة بعجل متحرك. الماكينة مزودة بفيوز من خلاله ايه اقدر احمل الماكينه من ارتفاع التيار الكهربائي. زي ما احنا شايفين هنا الغرفه معانا متحرك، الغرفه متحركه عن طريق اليد. هنا عندنا يد متحرك اقدر ايه اروح شمال او يمين. الماكينه زي ما احنا شايفينها مغطاه بماده الاستانلس الجسم الخارجي للماكينه. نقدر احنا نقوم بعمليه الفاكيوم هنا بجميع انواع المواد الغذائيه وغير الغذائيه. المواد الغذائيه زي الحبوب والحبيبات والبودر والاسماك واللحوم والمجمدات، جميع انواع المجمدات والدواجن والفواكه والخضروات. الماده اللي معانا اللي هنقوم بعمليه الفاكيوم عليها دي عباره عن ماده اللي هي الشوفان. هنا معانا المفتاح اللي قصادنا ده مفتاح الطوارئ اللي هو لونه احمر ده، من خلاله اقدر ادوس عليه في حالات وجود اي مشكله في عمليه الفاكيوم بيقفل العمليه تماما. هنا عدد الضغط اللي هو ضغط الهواء. هنا في 3 عدادات. العداد الاولاني دوت خاص بسحب الهواء من الكيس اللي هي عمليه الفاكيوم. العداد رقم 2 دوت بيقوم باللحام. العداد رقم 3 دوت بيقوم بتبريد اللحام واكتمال العمليه تماما. وهنا اقدر هنا ازود العداد او اقلله على حسب شكل الكيس وعلى حسب الخامه بتاعت الكيس. هنبدا هنا بعمليه الفاكيوم. هنقفل الغرفه زي ما احنا كده نقوم بيه عن طريق اليد المتحرك. ننزل عليها كده، مجرد ما بتقفل باب الغرفه بيشتغل هنا تلقائيا عمليه الفاكيوم سحب الهواء. طبعا الفاكيوم دوت بيدي شكل للكيس جيد، زائد اللحام، زائد كمان ان هو بيسحب الهواء تماما، ما بيربيش اي بكتيريا في الماده اللي معانا. الماده خلاص هنخش بقى على الغرفه الثانيه. ادي عمليه الفاكيوم اللي تمت سحب الهواء، وادي اللحام اللي معانا. ادي الماده اللي معانا اللي هي عباره عن شوفان. دي ماده الشوفان. تم عمليه الفاكيوم. وادي اللحام قصادنا. مقدمه اليكم من شركه المهندس منسي للصناعات الهندسيه والتغليف الحديث، مع شرح اسامه محمود تحت اشراف المهندس احمد حسن مدير فرع مدينه نصر.